السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ میں آپ کے سوال کے اوپر ہی آج ویڈیو بنانے لگا ہوں۔ بہت سارے لوگ میرے ساتھ اس بات کے لیے رابطہ کرتے ہیں کہ ہماری بچیاں جوانی ان کی ڈھل رہی ہے، بوڑھی ہو رہی ہیں، ان کی شادیاں نہیں ہو رہی۔ دوستو، یہ ان کے لیے بہت ہی قیمتی اور بہت ہی نایاب قسم کا عمل ہے، دم ہے۔ یہ آپ نے نیا کنگا لے لینا ہے، یہ دم لگا لینا شروع کر لینا ہے، اس کی تلاوت سننا شروع کر دینا ہے، کنگا ہاتھ میں پکڑ لینا ہے۔ آپ نے یہ دم ختم ہونے کے بعد اپنے ہاتھوں میں کنگے کو رکھنا ہے، ہاتھوں کے اوپر، اس کے اوپر آپ نے پھونک مارنی ہے 7 دفعہ۔ 7 دفعہ پھونک مارنے کے بعد آپ نے وہ کنگا اس بچی کو، اس لڑکی کو دے دینا ہے کہ وہ اس سے کنگھی کرے اپنے بالوں میں روزانہ۔ انشاءاللہ بہت ہی جلد رشتہ ہو جائے گا اور بہت ہی مناسب رشتہ مل جائے گا۔ اور اس میں ایک خیال رکھا کریں دوستو، ہم دنیا کی طرف بھاگتے ہیں کہ تگڑا رشتہ مل جائے، کوئی گاڑیوں والا، بنگلوں والا میں رشتہ مل جائے، بیرون ملک سیٹل ہوں وہ مل جائیں۔ نہیں، اللہ کی رضا کے لیے اچھا لڑکا ہو، اپنا روزگار کما رہا ہو، نیک ہو، خوبصورت ہو، خوبصیرت ضرور دیکھنا ہے۔ یہ دیکھتے ہوئے لالچ کے بغیر اللہ کی رضا پر آپ شادی کر دیں، انشاءاللہ اللہ اس میں برکت بھی رکھے گا اور آپ کا یہ جو پریشانی والا معاملہ ہوگا وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ چونکہ رزق اللہ کی ذات دیتی ہے، کوئی بندہ نہیں دے سکتا، نہ خامد کھلا سکتا ہے، نہ اس کے والدین کھلا سکتے ہیں، نہ اس کا کوئی بہن بھائی کھلا سکتا ہے۔ اللہ نے جو ذی روح پیدا کیا ہے، جو بشر پیدا کیا ہے، اللہ نے اس کا رزق اس کے ساتھ بھیجا ہے۔ تھوڑا ہے، بہت ہے، کم ہے، جو بھی ہے وہ کھا کر اپنی زندگی گزار کر موت کی آگوش میں چلا جائے گا۔ یہ اس بات پر ایمان رکھنا ہے کہ جو رزق ہے وہ اپنے ساتھ ہے، لیکن یہ کریں کہ صدقہ خیرات کرتے رہیں، اس سے رزق بڑھ جاتا ہے۔ اب میں وظیفہ شروع کرتا ہوں۔ اس کو آپ نے 7 دفعہ سننا ہے، ہاتھوں میں کنگا پکڑ لینا ہے، اس کے اوپر پھر آپ نے پھونک مارنی ہے 7 دفعہ، اور وہ کنگا اس کو اپنی بچی کو یا آپ کی رشتہ دار ہو اس کو دے دینا ہے کہ اس سے کنگھی کرتی رہے۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات اس کے رشتے کا سبب پیدا کر دیں گے اپنے کلام کی برکت سے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ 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 یا حی یا قیوم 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 اللہ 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 یا حی یا قیوم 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 اللہ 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 یا حی یا قیوم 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 اللہ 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 یا حی یا قیوم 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 یا حی یا قیوم۔ اب میں جو عبارت پڑھنے لگا ہوں
اس میں جہاں میں نے فلاں بنت فلاں کہنا ہے، فلاں پہلا جو میں نے کہنا ہے اس جگہ پر لڑکی اور اس کی والدہ کا نام، اور آگے جو فلاں کہنا ہے وہاں پر لڑکا اور اس کی والدہ کا نام لینا ہے آپ نے، یا ذہن میں لانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس کو دم کر کے بچی کو پلانا شروع کر دینا ہے، انشاءاللہ بچی کے رشتے کا معاملہ حل ہو جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون بحق قولك اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔ بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين۔
بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحقها قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين.
بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولي هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم
صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ومن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم
أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كل شيء خلقناه زوجين لعلكم تذكرون. اللهم بحق قولك هذا وبحرمة نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أن ترزق فلا بنت فلا زوجا موافقا غير مخالف بحق محمد وآله أجمعين.